عايز اسالك سؤال بجد، لو حصل لا قدر الله يعني عملت كره غلط بتاع ما بتتكلمهاش وما تدريش حاجه، يعني حصل مشده في الملعب ستروك مش عارف الكلام يعني بتاع السكواش، ايه صعب نتكلم يعني، لان طب جوه الملعب برضو ما فيش حاجه ليها علاقه بالصحوبيه او كده يعني. انت هتتكلم عشان انت عايز تكسب وهي عايز تكسب، كل واحد يعني جوه الملعب بيبقى مختلف، بس مش بنتخانق بقى او كده يعني. مش خناقه، لا ده انت